ها حسين، شلونك؟ وينك؟ جاوبني، طايح بمشكلة وما حد يحلها غيرك. يلا حيدر، جاك حلال المشاكل. غرد، شنو الجديد بالموضوع؟ انا مشاكلك ترى بالنسبة لي صارت وجبة رابعه، يعني مثلا ريوق، غدا، عشاء، مشكلة حيدر. سولف حيدر، غرد يا طير بهالخبر، شيكو النوب يا ستار. حسين حبيبي، انت اخوي والحكي بيناتنا. انا زوجته حامل وانا مو قد المسؤولية، الطفل شلون اقدر الغيه؟ ها قلت لي شلون تلغي؟ اي سهلة حيدر، ما يراد لها شيء. دز رقم 0 للجده. والله هاي دز رقم 0 الغاء الاشتراك. لو تدري شو تسوي، طفي مرتك وشغلها، هسه راح يلغي والله. واكو طريقه ثالثة، باع اللي ظل ضاغط على صرة مرتك راح يطلع لك delete مكتوب بالاحمر، دوس عليها راح تنمسح البيانات مال الطفل كلها. قابل مأذون اني جدي اني وشنو اللي الغي الطفل؟ انت منزله من سوق بلي ربي حلو. حيدر انت حيدر والله موتتني. حيدر شنو الفتيله بس قل.